السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد ووصفه جديده. كيف ما شفتوا معايا في الاول ديال لا فيديو، الوصفه ديالنا ديال اليوم هي حريشات ديال الشعير. كنتمنى من الله ان هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف وفي احسن الاحوال. ندوزو ان شاء الله للمقادير والطريقه ديال تحضير الحريشات ديالنا. اول حاجه المقادير ديالنا هما السميده ديال الشعير اولا البلبوله 300 غرام ما يعادل 3 ديال الكؤوس ديال العنبه. عندي هنايا شويه ديال زيت الزيتون، غادي ناخذ واحد 4 ديال المعالقات. عندي هنا قليل ديال الملح على حسب الذوق، وملعقه صغيره ديال الخميره الفوريه، وملعقه صغيره ديال السكر الخشن، وواحد الكميه ديال الزعتر اختياريه، يمكن لكم انكم تنسموا بشي حاجه اخرى. وعندي هنايا الماء غليان باش ان شاء الله بحول الله غادي نجمعوا الحريشات ديالنا. يمكن لكم انكم في رحبه الزعتر ديروا الكمون حبوب اولا زرعه الكتان اولا اي حاجه نتوما بغيتو. المهم ما نطولش عليكم، غندوزو بسم الله على بركه الله للطريقه ديال التحضير. غندوزو ان شاء الله للطريقه ديال التحضير. نبداو بسم الله بالزويته ديالنا. غادي ناخذ 4 ديال المعلقات كبار. بسم الله. ها هما 4 ديال المعلقات خديناهم. غادي ناخذ المليحه على حسب الذوق نتوما، الخميره ديالنا الفوريه، السكر ديالنا، والزعتر كيف ما قلت لكم اختياري. هنا الزعتر نقيناه وشلناه بواحد شويه ديال الماء، حيت له غير دوك العويدات اللي فيه. نتوما غادي تعرفوا من غتشريوه كيكون نقي. هنا انا حيت له غير دوك العويدات وشللته غير من ديك الغبره اللي كتكون فيه صافي. وغنبداو ان شاء الله نخليو ديك السميده ديالنا تشرب ديك الزويته اللي درنا لها وداك المليحه وداك السكر صافي. ونبداو بسم الله. دابا هنا نخويو الماء غليان، الماء طالق السبوله كيف ما كنقولوا، ونحركو بالمعلقه ديالنا. ونشوفوا واش نزيدوا الماء اولا لا. صافي خاصنا نزيدوا الماء. الا كانت عندكم سميده متوسطه، انا هنا عندي سميده رقيقه، وانتم الا كانت عندكم سميده متوسطه يمكن لكم انكم تغطيو شويه، تطلعوا الماء على السميده ديالكم. انا هنا هو الماء شويه فايته، هو الماء معزول ها كيف ما كتشوفوا معايا واحد شويه. دابا هنا ان شاء الله بحول الله غادي نخليها واحد الساعه الا ربع، نغطيها ان شاء الله بالبلاستيك غذائي اولا بالطبسيل واللي كان حدايا، ونخليها واحد الساعه الا ربع حتى تشرب لنا ديك المياه كلها اللي درنا لها. انا هنا عندي واحد الكاس ونص ديال السميده نيت نتاع الشعير، غادي ان شاء الله باش غادي نفند فيها السميده ديالي اولا الحريشات ديالي ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله هذه هي السميده ديال الشعير ديالنا صافي. دابا ما بقى لي الا نغطيها ونخليها كيف ما قلت لكم واحد الساعه الا ربع، وها نتوما معايا ان شاء الله حتى تشوفوا معايا جميع المراحل. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا ها هي السميده ديالنا شربات ديال الشعير. ها نتوما شوفوا كيفاش كتجي هكا صافي. شربات ديك المياه كلها اللي درنا لها. المهم الماء كنطلع عليها شويه صافي، كنخليوها كنحركوها مزيان كنخليوها تشرب. دابا غادي نحركها مزيان حيت دوك الوريقات ديال الزعتر طلعوا لنا مع داك الماء وبقاو الفوق. دابا غنخلطوهم مزيان كيف ما قلت لكم، غنخلطوا ديك الوريقات ديال الزعتر اللي طلعوا لنا من الفوق صافي. غادي نشدو هنا واحد شويه السميده، غادي نشدو هنايا واحد الغطيطيه ديال الشكلاط اولا دوك القريعات ديال الشكلاط. ناخذوا الغطيطيه ديالهم ولا شي غطيطيه اللي عندكم، ولا عندكم هذاك الدائره اللي كنطراسيو بها الحرشه ديروها هي من الاحسن. المهم انا باش الواحد ماشي على يتصر حاجه يوقف شي حاجه باغي يديرها. المهم انا هنا غادي نخدم غير بالغطيطيه ديال القرعه كيف ما قلت لكم، غنخدم غير بهاد الغطيطيه هذه. المهم بسم الله غنبداو غناخذوا كويره على هذا القياس هذا كيف ما كتشوفوا معايا. غنفندوها اولا غنسمدوها في هاد السميده هكا، ونبداو بسم الله نحطو في الحريشه ديالنا هكا ونقادوها، وحنا كنزيدو في السميده بهاد الطريقه هذه. كنتمنى انها تكون واضحه. نجي هنا هكا صافي ونعاودو نبركو عليها بيدينا هكا
يمكن لكم انكم توصلوها فين ما بغيتو على حسب الخطيطيه قداش عندكم في الغرق ديالها. صافي ونمشيو نوضعوها في المقله. انا هنا درت المقله كتسخن، دابا غادي نوضع فيها الحريشه وانتم معايا ان شاء الله حتى تشوفوا معايا كيف ما قلت لكم، ونديوها نوضعوها في المقله. انا هنايا غنزيد معكم وحده اخرى باش تشوفوها على حسب القياس نتوما اللي بغيتو. صافي غنسمدها في هاد السميده هكا هكا، نعاود ندير واحد شويه انا باش ما تلصقليش. صافي ونبدا كنقرصها في وسط هاد الخطيطيه هكا بهاد الطريقه هادي، ونعاود نرش عليها واحد شويه ديال السميده هكا. صافي باش كتجينا مسمده ديك الحريشه ديالنا. ونفس الطريقه عاود شتي كتهبط بكل سهوله، ونفس الطريقه غنعاود نوضعها في المقله. وانتم معايا ان شاء الله حتى تشوفوا معايا جميع المراحل. كيف ما كتشوفوا معايا انا غادي نوضع وحده قدامكم في المقله باش تشوفوا. صافي ها هي. صافي نبداو كنقادوها غير من الجنيبات وبيدينا هكا. صافي هي اصلا كتهبط مقاده تبارك الله. وانتم معايا ان شاء الله حتى تشوفوا معايا جميع المراحل والشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا. غنعاود نزيد وحده اخرى قدامكم، وانتم اللي غتحكموا في العرض في العلو ديال الحريشات. انتم عينكم ميزانكم القياس اللي بغيتوهم رقاق ولا عاليين، المهم انتم اللي بغيتو. نزيدو وحده اخرى. كنتمنى ان الوصفه تكون مفهومه، المقادير واضحين. بسم الله. صافي نفس الطريقه نعاودو نقرصوها بهاد الطريقه هادي، ونعاودو نوضعوها في المقيله طيب على خاطرها. وحنايا غاديين وانتم معايا. ها انتم كيف ما كتشوفوا معايا هما الحريشات ديالنا بداو كيطيبوا. صافي نبداو كنقلبوا فيهم هكا هكا ونخليوهم كيتحمروا على خاطرهم. هي كتبغي شويه الوقت، هي ماشي بحال الحرشه ديال السميده العاديه، هي راه كتبغي شويه الوقت في الطياب ديالها. وانتم معايا ان شاء الله حتى تشوفوا معايا الشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا. دابا كيف ما كتشوفوا معايا الحريشات ديالنا هما بداو كيطيبوا. دابا ملي كنقلبوهم الجهه اللي ما غنعاودوش نقلبوهم عليها اللي كتكون تحمرات، كنبداو نديروا واحد مقياس ديال معلقه صغيره ديال الزيت فوق منهم هكا، هي قياس ديال معلقه صغيره هكا. صافي كنخليوهم في المقله واحد شويه على ما كيتحمروا من التحت، وكنهزوهم كتكون ديك الزويته تشربات. وهذا هو الطريقه ديال الطياب ديال الحريشات ديالنا ديال السميده ديال الشعير. وهانتوما معايا ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى من الله انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. غادي نحلوا حيده تشوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، كيجيو رائعين، كيجيو زويونين مع بريد اتاي وزويته بلديه الخير تبارك الله نتاع سيدي ربي. كنتمنى من الله انه ينال الاعجاب ديالكم هذه الوصفه اليوم، وينال الاعجاب ديالكم الفيديو ديالنا ديال اليوم. نكون ان شاء الله كنت خفيفه على قلوبكم. ما بقى لينا نقول لكم شكرا لكم بزاف على المشاهده والتشجيعات ديالكم ولي كومونتير اللي دائما غنبقى نقولها كيفرحوني بزاف بزاف بزاف. كنشكركم بزاف، وكنتمنى والله انكم تجربوا الوصفات ديالي، وان شاء الله بحول الله غينجحوا معكم. كنشكركم مره اخرى، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. وبسلامه عليكم، خليتكم على خير.